لو انت مهندس او صاحب مشروع، اختيار نوع تكييف غلط ممكن يكلفك كتير. التكييفات نوعين: سبليت ودي بتكون عبارة عن وحدة داخلية ووحدة خارجية، وباكج ودي بتكون عبارة عن وحدة واحدة مدمجة. السبليت ممتاز للمكاتب والمساحات الصغيرة، الباكج مناسب للمساحات الكبيرة والأحمال العالية. الاختيار الصح مش بيعتمد على السعر، بيعتمد على مساحة المكان والأحمال الحرارية. مش عارف تختار باكج ولا سبليت؟ ابعت لنا بلانز المكان واحنا نختار الأنسب ليك.